علي، ايش تتوقع النتيجة؟ والله اتوقع النتيجة اليوم نشيلهم 3. الشيل لحظة، لا شو احنا والله استاذ، احنا دوم نشيلهم 3، بس هم يشيلونا بالسياسة. وما يشيلونا 3، لا يشيلونا 300 وفوق. يا معود علي، عليك يا بك، اوقف. قصدك نفوز عليهم. لا احنا نشيلهم 3 وهم يشيلونا بالسياسة 300. علي مصمم. علي نفوز. زين. زين، انت ما سالتني ليش 300؟ شنو 300؟ يعني شنو؟ قصدك بالسياسة؟ ايه تمام. شنو 300؟ احنا كم نائب عندنا؟ عندنا 325. نعم. زين. 300 الهم وال25 تسلل.